وحوي يا وحوي وحوي يا وحوي رحت يا شعبان وحوينا الضربة يا رمضان وحوي يا وحوي هل هلالك والبدر هبان شهر مبارك وبقاله زمان هل هلالك والبدر هبان شهر مبارك وبقاله زمان شهر مبارك وبقاله زمان محلمها. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا يا بنات، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى فيديو جديد وروتين جديد ان شاء الله يعجبكم. بس قبل ما ابدا الفيديو حابه اقولك لو انت اول مره تشوفي قناتي وعجبتك يا ريت تشتركي فيها وتفعلي الجرس على الكل عشان يوصلك كل فيديو جديد انا بنزله، وكمان تخشي تكتبي لي كومنت حلو كده عشان اعرف ان انت جديده واخش ارحب بيكي. يلا بقى كده نبدا الفيديو. نسمي الله ونصلي على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اول حاجه بقى كده كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم علينا وعليكم اللهم امين. بصوا بقى كده اول حاجه كده انا استخدمت المنظف ده، انا اول مره اجيبه. انا رحت اسال على سيترس لقيت سعره طلع جامد يعني. فجبت ده كان عامل 25، اسمه لادور. بس بصراحه حلو جدا. بص هو نفس يعني زي سيترس بالظبط، نفس الماده ونفس الريحه ومفعوله حلو جدا جدا جدا، عجبني بجد. انا ان شاء الله هجيبه على طول، فحلو قوي. هو 7 في 1. زي ما قلت كده هو ب25، يعني ينفع للبوتاجازات، للشفاط زي ما انا بعمل كده، للسيراميك، للحمام، للسجاد، للهدوم، حاجات كتير، لاستخدامات كتير قوي. مكتوبه من ورا الازازه يعني من بره كده. لو عايزين يعني نشوف الاستخدامات بالظبط هبقى اصورها لكم يعني واوريها لكم، يبقى عرفوني يعني في الكومنتات. وسعره حلو جدا زي ما قلت لكم ب25. بصوا بقى انا عملت ايه. انا اول حاجه كده جبت الشفاط، نزلته ورشيت عليه اللادور وقلت اسيبه كده شويه. هو المفروض يقعد من 5 ل10 دقايق يعني عشان الدهون تسيح وكده. وقلت بعد ما يعني اسيبه شويه كده قبل ما انا اطلع بقى اعمل فوق المطبخ. بصوا المطبخ اصلا من فوق نظيف، انا كنت عاملاه اول الشتاء. بس صورته، بس للاسف الفيديو اللي انا صورته، انا قلت لكم قبل كده في فيديو قبل كده يعني ان الفيديو بتاعي ده ما نزلش. كنت عامله تنظيفات كتير قوي في المطبخ، بس للاسف الفيديو ما نزلش. بس يلا قدر الله ما شاء فعل. المهم يعني فانا المطبخ يعني سقف المطبخ كده من فوق كان نضيف جدا. يعني لما انا لسه منضفاه قريب فكان نضيف معايا، مخدش معايا وقت نهائي نهائي. بجد خلص معايا على طول. هو اصلا كان نضيف زي ما انتوا شفتوا. مجرد بس انا حطيت شويه بريل واللهلوبه وحبه ميه، وابتديت بقى ان انا اعمل بالفرشه اللي انتوا شفتوها ديت كده، عشان المطبخ بتاعي لجوه قوي فانا مش بطوله. وطبعا ببقى طالعه على السلم لاخر درجه على السلم، وبرده مبقاش طايله خالص. طبعا ما ينفعش ان انا اسند على السقف من فوق قوي، عشان طبعا السقف بيبقى من فوق من ضعيف غير يعني المطبخ من تحت وكده. فبحاول على قد ما اقدر يعني ان انا انضفه. بس مسكت بقى بالفرشه بتاعتي كده وقعدت ادعك بقى في المطبخ، نضف معايا على طول. وبعد كده ابتديت ان انا اجيب الفوطه وامسح بقى اللي انا عملته كل خدت لفه كده يعني في المطبخ زي ما شفتوا من السقف من فوق، ومش حاطه فيه اي حاجه. انا مش بحب احط كراكيب من فوق خالص. انا عامله ضرفه كده من تحت في المطبخ خالص، هبقى اوريها لكم في فيديو تاني. حاطه فيها كرتونه الخلاط، الحاجات اللي هي زايده في الخلاط وكده. المكنسه، كرتونه المكنسه، كرتونه الكولمان بالكولمان برضو بتاعها وكده. فالحاجات دي كلها انا حطاها في ضرفه من تحت، مش بحط حاجه يعني من فوق المطبخ. هي بس الكرتونه بتاعه الشاشه انا حطاها بس من فوق زي ما انتوا شايفين كده، عشان ملهاش مكان من تحت وهي كبيره قوي. فحطيتها بس فوق يعني في سقف المطبخ من فوق. بس كده انا نضفت بقى المطبخ معايا السقف من فوق كله كده ومسحته. وابتديت برضو ان انا اجيب المساحه بتاعتي، حطيت برضو في الميه بريكس، وقلت المع بقى المطبخ من فوق السيراميك بالمره يعني وانا على السلم وكده. بس كده تمام. انا خلصت الدنيا كده عندي من فوق والدنيا عندي بقت نظيفه.
قلت بقى ابدا بقى في المطبخ. بصوا الحته ديت فوق الرشاقه على طول، اللي انا بنضف فيها دلوقتي دي فوق الرشاقه على طول بالظبط. قلت بقى اشيل كل حاجه من عليها، الديكورات اللي انا كنت حاطاها عليها ديت، وهغسلها واسيبها تتصفى قبل ما انا امسحها بقى الايه يعني المكان اللي عندي فوق كده. برضو ماسكه برضو بالفوطه وبالملمع بتاعي اللي هو ملمع الازاز عادي، وحط عليه شويه خل، قلت عشان بس يلمع معايا زياده وبس بقى، والفوطه بتاعتي، وهبدا بقى المع كل حته قدامي كده. وكنت غاسله الفازات اللي انتوا شفتوها ديت وصفيتها، وبعد كده حطيتها تاني مكانها. بصوا انا ما بداتش الضرفه اللي هي اللي على اليمين ديت، اللي انتوا شايفينها من فوق على اليمين ديت، دي لسه ما جيتش جنبها. انا قلت ابدا بالاول بالاصعب شويه، يعني اللي هي الرشاقه ديت. يعني بالنسبه لي يعني هتاخد شغل اكتر من يعني من الضرف التانية وكده. هبدأ بقى انزل كل حاجة من الرشاقة بتاعتي، كل المواعين بتاعتي وكل الاطباق اللي انا بستخدمها. هبدأ انزلها واحطها على جنب. بص انا همسك حاجة حاجة معاكم، همسك ضرفة ضرفة. بس يعني نسيت اقول لكم قبل ما اعمل اي حاجة خالص في المطبخ، اغسل المواعين بتاعتي، البوتاجاز بتاعي نضيف، المطبخ نضيف، مفيش اي حاجة ورايا. الغدا انا عارفة ان انا هعمل غدا ايه، غدا كده سهل وسريع، او يكون عندك مثلا اكل بايت من اليوم اللي قبليه. يعني حاولي لما تيجي تبداي تنظيفات عميقه في المطبخ تكوني مخلصه كل اللي وراكي، عشان الدنيا تبقى من حواليكي رايقه، وما تبقيش مضغوطه، يعني تحسي ان انت مكركبه كده الدنيا من حواليكي ومش عارفه تعملي ايه ولا ايه ولا ايه. لا بصوا انا همسك كده، يعني بصوا اسمه ايه ده، الحوض بتاعي نضيف مفيهوش اي حاجه. هبدا امسك حاجه حاجه كده، عشان لو في حاجه انا عايزه اغسلها عليه يبقى نضيف كده ورايق، وما اشيلش بقى المواعين منه وكده، لا يبقى مخلصاه ومشطباه، واشوف بقى الحاجه اللي انا هعملها عليه. بصوا بقى زي ما قلت لكم، انا نزلت كل حاجه من الرشاقه وحطيتها على جنب، وهبدا بقى غسلتها كلها بريل عادي، وحطيت برضو حته لهلوبه كده وحبه ميه، وابتديت بقى ان انا ادهك الرشاقه بتاعتي كلها، وديت اللي هي تحت المصفى على طول شلتها برضو، وقلت اما اغسلها على الحوض كده لوحدها، كانت متوسخه قوي، كنت حاسه كده فيها زي صدى كده. مش عارفه جاي من ايه، اكيد بقى من تصفيه الاطباق وكده، فصدت شويه. حاولت ادعك فيها جامد، انا حاولت اختصر معاكم الفيديو وسرعته جامد في المونتاج عشان يعني اقلل يعني المده. بس انا قعدت فيها كتير جدا عقبال ما نطفت، وسبتها بقى على جنب تتصفى، وهبدا بقى ارص الاطباق بتاعتي. بصوا انا رصيت الاطباق بتاعتي الاكبر ثم الاصغر ثم الاصغر. الطقم ده كله اللي هو انا بستخدمه، اللي هو الميلامين، اللي هو الابيض في موف، في شجر موف دوت، ده اللي انا بستخدمه على طول. وحتى قدامه برضو اللي هو الصيني، اللي هو الصيني بتاع المطبخ، يعني حاطاه برضو من قدام، يعني حاطه كله طقم على بعضه قدام بعضه وكده. وبعد كده بقى رصيت الكوبايات، وكمان حطيت اللي هي بتاعه الصفايه اللي هي اللي من تحت. بعد ما صفت وكده خالص ونشفتها حطيتها برضو. وهبدأ برضو ألمع الرشاقة بتاعتي من بره، هو ده شكلها من بره. هبدأ برضو ألمعها بالملمع اللي أنا قلتلكوا عليه، الملمع الإزاز العادي، وعليه شوية خل، وهبدأ بقى ألمع بالفوطة وكده. الفوطة دي بجد جميلة قوي، بتلمع وبتشرب المية كده على طول، وحلوة قوي. بصوا بقى، دي الضرفة اللي هي أول ضرفة من ناحية المطبخ، من ناحية اليمين. يعني ابدأي كده، حاولي ابدأي كده، أو عودي نفسك إن انت تبدأي أي حاجة من اليمين. وبالنسبه لك برضو شوفي الاسهل بالنسبه لك واعمليه يعني، بس انا بحب ان انا ابدا من اول هنا وكده. بص اول ضرفه فوق ديت كان فيها الكوبايات، انا الكوبايات دي مش بستخدمها، يعني مطلعه من كل طقم كوبايتين او كوبايه زي ما انتوا شفتوا كده، حاطاه في الرشاقه، ده اللي انا بستعمله. بس يعني انا حاطاه في الرشاقه ده قدامكم، ده اللي انا بستعمله. باقي اللي هي الكوبايات اللي من فوق دي، لما يكون بقى في ضيوف، في ناس كتير وكده، ببتدي اطلع من الحاجات دي. تمام كده. كده انا خلصت الضرفه اللي فوق. الضرفه دي اللي تحتها على طول بصوا انا قلت احط فيها الصيني، هي ما كانش فيها الصيني، هي كان فيها طقم كوبايات برضو، بس انا شلته قلت احط فيها طقم الصيني ده الصيني بتاع المطبخ وكده. ابتديت برضو ان انا ارصه كده بطريقه شكلها حلو كده وشيك. يعني كده حبيت يعني انا اغير في المطبخ، يعني حبيت الحاجات اللي انا عاملاها وكده متعوده عليها على طول، لا حبيت ان انا اغيرها واعمل كده حاجات جديده. اقصد يعني ان انا اغير من شكل الحاجه ومن مكانها كمان. يعني طقم الصيني دوت، ده ما كانش مكانه اصلا، لا ده كان مكانه في ضلفه من تحت اساسا. لا انا حطيته هنا، قلت يبقى قريب مني من المطبخ، لان ابتديت ان انا استعمله، كنت قعدت فتره كبيره مش بستعمله، لا ابتديت ان انا استعمله في المطبخ وكده، فقلت لا اخليه جنبي
يبقى اقرب لي وكده، وضرفه تبقى قريبه مني. فحطيته كده بالشكل زي ما انتوا شفتوا. وهبتدي بقى ان امسك الضرفه ديت اللي جنب الرشاقه على طول. هشوف بقى كل حاجه. عارفين ان انا والله لما ابتديت ان انا اروق في المطبخ في حاجات انا اصلا كنت ناسياها ومش عارفه ان هي موجوده عندي اصلا. يعني الحاجات دي اللي لما في الدرج من فوق انا مش بستعملها ومش باجي جنبها خالص. انا كل استعمالي في الحاجات اللي قدامي تحت بس. لان الحاجات دي لازم بطلع لها بسلم. يعني الظرف اللي عندي ديت اللي انتوا شايفينها قدامكم دي لازم انا طالعه دلوقتي انا واقفه على سلم. ما ينفعش ان انا ما بطولهوش. يعني هي طويله شويه عني، ممكن اطولها شويه اللي هي الضرفه اللي قدامكم دي. لكن اللي فوق خالص دول انا مش بستعملهم خالص، مش باجي جنبهم. فيعني من السنه للسنه زي ما انتوا شايفين كده ابدا ان انا انزلهم وانضف تحتهم وكده، واحط المفارش يعني نضيفه، وارصهم رصه حلوه يعني عن الرصه اللي قبلها وكده، واغير يعني من شكلهم. لكن انا مش بستعملهم خالص الا بقى لما بيكون في ضيوف عندي او في عزومه او كده. ببتدي ان انا انزل من الكوبايات والحاجات دي. يعني انا مطلعه من كل طقم كوبايات زي ما قلت لكم كوبايتين. فطبعا لما يكون في ضيوف مثلا 5 6 وكده، فبكمل بقيه الطقم بتاعه وبطلعه من اللي هي الدولاب ديت، وبكمل الطقم بتاعي وكده. بصوا انا كده خلصت اللي هو الضرفتين اللي انا شفتها فوق بعض دول. بصوا الضرفه ديت انا مسمياها ضرفه اللي الحاجات اللي هي بتاعت الكشري كده. بصوا هتشوفوها دلوقتي. حاطه فيها شفشق استانلس وكوبايات استانلس. حاطه كل حاجه فيها، واطباق استانلس، كل حاجه فيها استانلس يعني. فمسميها كده اللي هي الضرفه زي بتوع الكشري. بصوا بقى دي اللي هي القدره بتاعت تدميس الفول والحمص والحاجات ديت. انا حطاها برضو في الضرفه من فوق دي، فين وفين لما بستعملها وبعد كده بغسلها واحطها مكانها تاني. دي بقى الضرفه اللي تحتها على طول. انا في حاجات كتير قوي يعني لقيت نفسي ان انا محتاجاها وعايزه استعملها. ابتديت ان انا انزلها تحت يعني في الادراج وكده، وما حطاش يعني مكانها تاني. يعني هتلاقوا الرصه هتلاقوا في حاجات مش موجوده، هتلاقي في حاجات ناقصه. لان انا قلت لا انا هستعملها واحطها من تحت. بصوا ده طقم اسمه طقم اللي هو المنخل دوت. بصوا بكذا حاجه، مش عارفه تقريبا، مش عارفه 5 6 تقريبا او 7، مش عارفه بالظبط. وفي واحد صغير خالص انا بستعمله حطاه من تحت. وكمان طقم الكنك الالومنيا برضه حطيته قدامه كده. وانا حاطه على فكره في الضرفه دي السكاكين اللي انتوا شايفينها على جنب دي عشان ما تستغربوش انا حطاها هنا. بس بقى زي ما بقولكم انا حطاها فوق هنا عشان لما بحطها في الادراج اللي تحت وكده ادم او سجده بيمسكوها. ودي سكاكين حاميه جدا، يعني سكاكين اللي هي زي بتاعه الذبيح والحاجات ديت. فحاميه قوي. لا قلت يعني احطها من فوق وكده عشان محدش يعني يمسكها وتبقى بعيده عنهم وقت ما انا بستعملها. باخد منها وكده. بس بقى انا كده خلصت الضرفتين بقى اللي هما فوق بعض دول. هبدا بقى امسك الضرفه اللي بعدهم. بصوا انا عايزه اقولكم على حاجه، في ضرفه كبيره، ضرفتين فوق بعض كبار، انا ما جيتش جنبهم خالص. لانهم هياخدوا مني وقت جدا. وفي حاجات انا عايزه اعملهم فيهم كده عشان ما احرقش بس الحاجه يعني اللي انا هعملها وكده. هوريكم يعني في الفيديو الجاي باذن الله هعمل فيهم ايه. فهم دول الضرفتين اللي من فوق اللي ما جيتش جنبهم خالص. انا بصوا انا كده في الفيديو بتاع النهارده هخلص معاكم الجنب اللي فوق خالص، يعني الضرفه اللي فوق ما عدا ضرفتين، قصدي يعني المكان اللي فوق كله بتاع المطبخ ما عدا ضرفتين اللي هما فوق بعض، والضرفه بتاعه الخزين بتاع الخزين الاكل يعني وكده. هما دول بس اللي انا مش هعملهم. لان لقيت الفيديو هيطول قوي قوي معاكم. وكمان لقيت الوقت برضو بيسرقني. فقلت لا انا هعملهم مره تانية فيديو تاني باذن الله، وهكملهم وكده وهوريكم بالظبط انا هعمل فيهم ايه. لان دول عايزين شغل جامد وعايزين وقت يعني مني. لان في حاجات عايزه اعملها بقى واطلع حاجات عايزه اطلعها وحاجات عايزه انزلها. فهياخدوا مني وقت وكده. بص عايزه اقولك على حاجه، لما تحبي تبداي في تنظيفات عميقه يعني للمطبخ او ايا كان لاي مكان، بس طبعا المطبخ هو اللي بياخد مننا وقت ومجهود زياده عن اي مكان تاني. ابدأي بدري، يعني ابدأي بعد اول يعني انوي النهارده مثلا ان شاء الله انا هعمل كذا في المطبخ، اخلص الجزء اللي فوق كله في المطبخ. بس ابدأي بدري. زي ما قلت لك تكوني اول حاجه تكوني فطرانه، تكوني يعني فطرانه كويس. زي ما قلت لك برضو يكون المطبخ بتاعك نظيف، مفيش مواعين، مفيش بوتاجاز نظيف. الاكل برضو يكون اكل خفيف كده، او تجيبي اكل جاهز او يكون في اكل بايت. ايا كان يعني عشان برضو تخلصي كده كل حاجه بذمه وما تحسيش ان الدنيا مكركبه يعني من حواليك وكده. عايزه اقول لكم على حاجه، انا
قلت ابدا بالمطبخ. انا عن نفسي هعمل المطبخ باذن الله، باذن الله هعمل كل حاجه معاكم. هعمل المطبخ كله قبل رمضان. عشان قبل العيد انا مش هاجي جنب المطبخ خالص، يعني اللي هو بقى على الماشي كده. تلميع رخامات، غسل بوتاجاز، مش عارفه ايه كده. لكن مش طبعا مش هعمل مضراف من جوه والكلام ده كله، لان المطبخ اساسي عندنا اساسا قبل رمضان، لان بنقضي معظم يومنا في اليوم في رمضان فيه. قبل الفطار بقى بنقعد بقى نعمل فطار ونعمل حلو والكلام دوت اللي انتوا عارفينه. وكمان في السحور برضو. ولو في عزومة بقى بتباتي اساسا في المطبخ، يعني بتباتي قبلها بيوم في المطبخ. فعشان كده حبيت ان انا ابدأ بالمطبخ قبل رمضان بإذن الله، واخلصه كله من جوه ومن بره. مع التلاجة بقى، مع غسيل البوتاجاز ان شاء الله كده، غسيل البوتاجاز كده تنظيف عميق بإذن الله معاكم. كل حاجة كده اخلصها فيه، وتلميع الحيطان. وكل حاجة كده فيه، عشان يبقى كده نخش رمضان كده، نستقبل رمضان كده بنظافة في المطبخ. وكمان احنا عايزين بقى في رمضان ان احنا بقى نقعد ونصلي ونقرأ قرآن والكلام ده كله، مش عايزين نشغل دماغنا بقى بحاجات وتنظيفات وكده. عايزين بس قبل العيد بإذن الله غسيل السجاجيد، ننزل الستائر نغسلها. الحاجات اللي انتوا عارفينها بتاعة العيد ديت. لكن الحاجات اللي هي التقيلة قوي زي المطبخ، زي النيش بإذن الله، برضو النيش هعمله معاكم بإذن الله قبل رمضان. الحاجات اللي هي التقيلة قوي ديت عايزينها واحنا كده مش صايمين، انها تبقى بتاخد مننا مجهود وكده. فلما تكوني صايمة هتحسي ان انت بتدروخي اساسا وانت بتعملي التنظيفات العميقة دي وكده. فلا احنا نبدأ بإذن الله كده. ابدأي معايا كل حاجة كده واحدة واحدة، ونشجع بعض. ولو خلصت المطبخ بتاعك برضو عرفيني، وعرفيني ايه اللي ناقص يعني ناقص في المطبخ، يعني لسه هتعمليه وكده. واكتبي لي كده في الكومنت عشان نشجع بعض. بصوا بقى، انا حبيت ان انا اغير زي ما قلت لكم كده في الرصه. يعني بحاول بص اعمل الرصه، لو تلاحظوا ان انا بعملها وبعدين انزلها تاني، اشوف شكلها حلو ولا لا. طب كده شكلها عامل ازاي؟ ابدا ابص في الكاميرا الاول، او الاقيها لا شكلها مش عاجبني، ارجع تاني فيها وارصها من اول وجديد. يعني حبيت ان انا اغير وكده، حسيت ان انا بعمل للعب عروسه ليه مش عارفه. بصوا، انا كان اول الجواز كل الرصات دي ما كانش كده. اختي ربنا يخليها لي يا رب، هي اللي كانت رصالي المطبخ كله من جوه. فكانت عامله لي رصه غير دي خالص، وكان حاطه لي كوبايات، يعني تشكيله كوبايات كده مع بعض في نفس الضرفه وكده. لا بصوا انا عملت ايه بعد الجواز بفتره. مسكت كل الكوبايات، يعني كله طقم حطيته مع بعضه، كله طقم حطيته مع بعضه. لو تلاحظوا ان انا كل طقم حطاه مع بعضه، يعني ممكن احط طقمين في ضرفه كده. لا هي كانت عامله لي يعني كده بقى عشان عروسه وكده، واللي هو عارفين اللي هو الرصات بقى العروسه والحاجات ديت. فكان عامل لي بقى تشكيله بقى للطقمه، وحط لي بقى طقم من ده، كوبايه من ده وكده، وعامله لي اشكال وكده. كان شكلها حلو برضو. بس انا حبيت بقى ان انا بعد كده خلاص بقى محدش يعني هيجي بقى يشوف المطبخ ولا اي حاجه بقى. زي ما انتوا عارفين العرايس بقى بيقعدوا يتفرجوا على المطبخ وكده. فقلت لا، انا هبدا امسك كل حاجه واحطها مع بعضها، يعني الطقم كوبايات مع بعضه، الكوبايات الطويله مع بعضها، الكوبايات اللي هي المجات مع بعضها، اللي هي كوبايات القهوه مع بعضها وكده. عشان يعني لما عاوز حاجه منهم ابدا يعني ابقى عارفه ايه الحاجه اللي موجوده فين وكده، وما اضخش عليها. بس كده زي ما انتوا شايفين بقى كده معاكم، انا بمسك ضرفه ضرفه وامسحها الاول بالملمع بتاعي، وابدا بقى ارصها من اول وجديد واغير الرصه بتاعتي. يعني ما اخليش الرصه هي احاول على قد ما اقدر ان اغير الرصه بتاعتي، عشان يعني اغير الشكل وكده ويبقى احلى. عايزه اقول لكم انا في حاجه نسيت اقول لكم عليها. اول الفيديو انا مسكت الشفاط بعد ما خلصت المطبخ من فوق وكده. قلت امسكه بالمره عشان افضي الحوض، وعشان لو في حاجه عايزه اغسلها على الحوض وكده ابدا افضيه. فغسلت الشفاط بتاعي وحطيته على جنب يتصفى. وعايزه اقول لكم كمان المروحه اللي هي بتاعه الشفاط ديت انا ما عرفتش اشيلها. حمايه ربنا يديله الصحه هو اللي كان بيشيل لي الشفاط وكده، بس انا ما رضيتش يعني اناديه واتعبه. فقلت لا، انا هحاول ان انا اشيله. فشلت اللي بره وما عرفتش اشيل المروحه يعني اللي جوه وكده. غسلتها على وانا واقفه على الرخامه، فما عرفتش اصور. غسلتها كده ونشفتها كده بالفوطه وانا واقفه على الرخامه، فما عرفتش اصورها عشان نسيت اقول لكم بس الكلام ده اول الفيديو. بس كده. وسبت بقى الشفاط يتصفى على جنب، وهبقى احطه بقى في الاخر خالص. هبدا بقى يعني اعلقه كده. بصوا بقى انا زي ما قلت لكم كده همسك كل حاجه. يعني بصوا بقى الضرفه ديت انا حبيت ان انا اغير يعني حطيت دي فوق
دي كانت فوق اساسا، يعني اللي انا بعمله اللي هو طقم الجيلي والرز بلبن دوت كان محطوط فوق اساسا. فنزلته تحت وحطيت مكانه ايه كوبايته كده، لان ده بستعمله. فقلت احطه قدامي يعني، واللي الكوبايات اللي هي من فوق مش بستعملها قوي فحطيتها من فوق، وده قلت اخليه قدامي وكده. حبيت برضو بص ان انا عماله احاول اغير الرصه، بعدين لا عماله اقول لا خلي كده خلي كده، اشوف يعني انهي شكل احلى ليه وكده. مش عارفه بقى في الاخر بقى شكله عامل ازاي، بس اصلا هو عاجبني اساسا، كله الوان كده وشكله حلو قوي. اصفر، في اورانج، في اخضر، فشكله حلو قوي وعاجبني، فحبيت ان انا ارصه الرصه ديت. بعد كل ضرفه بعملها بمسح برضو من بره، يعني مش بنسى بره خالص، لا انا عايزه اخلص الجزء اللي فوق دوت. يعني بص انساه نهائي، مش عايزه امسك في حاجه تاني، عشان بقى خلاص اخلصه كده وارتاح منه وارتاح يعني من همه وكده. فكل حاجه بعمل كل ضرفه بعملها بشيلها واغسل وامسحها من بره وكده. بصوا بقى دي اخر ضرفتين معايا فوق بعض. دي اخر ضرفه من ناحيه الشمال، بس بعدها بقى ضرفه بتاعه الخزينه لسه ما جيتش جنبها زي ما قلت لكم. فدي اخر حاجه انا هعملها معاكم النهارده. بصوا بقى هبتدي بقى الحاجات اللي انا شايفاها مش بعوزها ومش بستعملها. مش بستعملها خالص، يعني عدت عليها مثلا فتره كبيره انا مش بستعملها. لا انا بشيلها وبستغنى عنها، يعني اما ارميها يا اما اديها لحد عايزها او كده. بدل ما انا مركنه عندي وخلاص، يعني عماله اركن بص كراكيب كراكيب فملهاش لازمه. لا بالعكس، لما تكون الدنيا رايقه كده تيجي تفتحي حتى الضرفه. يعني بصوا لقيت كيس كده انا مش عارفه اصلا كنت حاطاه بقى، يعني حاطاه ليه هنا اساسا. فقلت لا انا اروق كده الدنيا من حواليها، عشان اما اجي افتح كده يبقى نفسي مفتوحه كده، انا باخد الحاجه كده وتبقى شكلها حلو كده وعسول كده. لكن الكركبه دي ملهاش لازمه خالص. حاولي تخلصي من اي كركبه عندك. كوبايه ملهاش لازمه، يعني حاجات بلاستيك، يعني حاجات ممكن يكون مكسوره مشروخه مش عارفه ايه، بتقولي لا انا سايباها ممكن تتعاز في حاجه. كده لا، يعني بصي حاولي روقي كده. حتى تحسي كده براحة كده وانتي بتفتحي المطبخ كده وضيف المطبخ كده، تحسي براحة اللي هو ما فيش كركبة ولا اي حاجة. بصوا بقى انا الضرفة اللي فوق دي حطيت فيها الحوزة بتاعة الطعام، وحطيت جنبها المبشرة، وكمان الترمس، وكمان السكرية. الضرفة بقى اللي تحتها هنا يعني دي قدامي شوية، فالحاجات دي انا ممكن استعملها فبعوزها يعني كتير، فحطيتها من تحت. الازايز بقى والحاجات اللي هي الطقم اللي هو البلاستيك. على فكرة انا كان عندي طقم تلاجة بس معظمها معرفش بقى في اللي اتشرخ، معرفش اتكسر كده معظمه، يعني هتلاقي حاجة علبة او علبتين من كل طقم. بس كده بقى، دي كانت اخر ضرفة، وده كان بقى الفيديو بتاع النهاردة. يلا بقى تشجعوا ايه ده كده وقوموا شوفوا اللي وراكي، وان شاء الله بقى استني في فيديو جديد. مع السلامة.